مساء الخير او صباح الخير فوق ما شفتوا هذا الفيديو. دونك غادي نقول لكم الفوائد ديال البلبوله او التشيشه ديال الشعير. دونك يطلق عليها مصطلحات كثيره، فهي التشيشه وهي حساء الشعير وهي التلبينه او الحسوه وغير ذلك، وسميت بالتلبينه بأصل ما سماها به رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم ليشبهها ببياض اللبن. كما تشوفوها نتوما دابا راني تنغسلها باش نقدم لكم ان كندير لكم الوصفه ديال هاد السميده ديال الشعير. فيها فوائد كثيره لا تعد ولا تحصى، منها انها تعالج الالتهاب وعدوى المسالك البوليه، تساعد على فقدان الوزن، تخفض نسبه الكوليسترول في الدم، مفيدة لصحة القلب، مفيدة كذلك للجهاز الهضمي وتعطي المناعة للجسم، مفيدة للمرضى السكري، كذلك مفيدة لصحة الجلد والبشرة، وتقلل من شعورك بالعطش. دونك لقيتها في رمضان ان بنادم يديرها احسن له باش انني ندير ديك الحريره. مفيدة للنساء الحوامل والمرضعات، تقوي الجهاز المناعة، مفيدة كذلك للشعر، تقيك من الحصوات بحال الحصوة ديال المرارة وداك الشيء كذلك، وأنها تقي من الأنيميا، وتقاوم كذلك أمراض الشيخوخة، تقي كذلك من مرض السرطان، كما أنها تحتوي على الألياف والمعادن بوفرة يجعلها مضادة لإنتاج البكتيريا النافعة التي تحسن من أداء جهاز المناعة وتجعل له القدرة على مقاومة الأمراض المختلفة. هذه هي نبذة من هذه التشيشة ولا الحسوة اللي غادي ندير دابا. فوالا غادي تتبعوا الطريقه ديالتي. دابا من حاليا راني تنصفيها، ترجع لي الماء يكون نقي كما تشوفوا. تنكرر عده مرات انني باش يرجع لي الماء صافي، ومن بعد نوريكم طريقه تحضير هاد الحسوه ولا هاد البلبوله كما تيقولوا ولا السميده ديال الشعير. وتنتمنى انكم ديروها لحقاش ليها فوائد كثيره جدا جدا ولذيذه، تجي غزاله تبارك الله. نتمنى تكونوا على خير وبخير. دونك ان شاء الله اليوم غادي نديروا تشيشه الشعير، تيقولوا الحسوه ولا السميده ديال الشعير، نقولوا حنا التشيشه. دونك هذا هو النوع اللي عندنا حنايا التشيشه البلبوله، تيقولوا لها البلبوله كذلك، ويمكن فيها جوج انواع. دابا راه غادي نعطيها لكم. ها نتوما كاينه التشيشه هذه متوسطه، وكاينه هذه كاينه البيضه وكاينه القهويه ديالتها. دابا انا غادي نستعمل هذه نكملها بعدا، وعاد ندوز لهذه نشوف المره اخرى ندير عاوتاني هذا الشكل. هذا طريقه التحضير ديالي بسيطه جدا، بالنسبه اللي بغى يدير تقاطع فيها يدير. المهم انا تعرفوا راجلي خص له بدا شي حاجه ديال اللحم، دونك غادي ندير شويه ديال التقطعات. وبامكانكم ديروا نتوما غير الكنور بلا ما تحتاجوا ديروا التقطعات، الا ما كانوش متوفرين ماشي مشكل، ماشي من الضروريات. دونك تحتاجوا بصيله، عندكم جوج بصيلات صغار. المهم انا عندي نورمالمون الا كانت عندي بصله كبيره تندير غير بصيله وحده. دونك نديروا بصله وحده. قزبور حتى هو كذلك غادي نديرو في الاول ونديرو في الاخر، من نبغي نضيف عليها زيت البلديه هذه ديال صالحه الطهي السخون. وبالنسبه للسميده كما قلت لكم، السميده ديال الشعير انكم تغسلوها مزيان تتصفى لكم بالمياه، ما تبقاش لكم بحال شكل الرز، ان يكون الماء ديالها صافي. دونك واحد شويه ديال قولي واحد 200 غرام ديال اللحم، درت فيها شويه د العظم حتى هو كذلك باش تطلق النسمه. على بركه الله غادي نبدا بطريقه بسيطه جدا جدا. وخلاص البزار انا غادي ندير البزار الابيض، ندير شويه اللي عندكم. غادي ندير شويه البزار، ما نكثرش عليه لحقاش البزار الابيض تيكون شويه حار على البزار هذا الكحل. ولا غادي دابا نقرب البصله ديالتي وغادي تشوفوا تتم الطريقه. ولا كما تشوفوا دابا تنشلض البصله ديالتي. المهم من بعد عاوتاني غادي نشحرها بالزبيده البلديه. غادي ندير هاد الحسوه كامله، غادي ندير نص مغرفه ديال الزيت البلديه، وفي الاخير غادي نضيف لها تنبغي نطفي عليها، غادي ندير واحد معلقه صغيره ديال الزيت باش تعطي ديك النسمه ديال الزيت البلديه. فوالا هادشي اللي كاين. وهاد الطريقه بسيطه جدا، غير تبعوا المقادير ديال الزيت باش نشحر فيها هذه البصله ديالتي.
غادي ندير الزيت. نخليها تشحر ليا. ندير شويه ديال البزار، واحد شويه ديال البزار. الملحه ما نديرهاش دابا. شويه ديال القزبور، غادي ندير شويه ديال القزبور والتما باقي غادي نخليه ملي تبغي طيب ليا. ملي بغيت طيب ليا غادي نضيف باش تبقى ليك النسمه ديال القزبور. دابا غادي ندير غير واحد شويه، نقردو مع البصله باش طيب ليا فيه التقاطع ديالي. غادي نشد على التقاطع ديال اللحم على ما يطيب ديال التقاطع، ونضيف لهم السميده ديال الشعير. بسيط جدا هاد الحسوه هادي، توجد لكم واحد ربع ساعه هكاك توجد. الا كنتو غادي تشدوا عليها الكوكور توجد لكم غير هي. بغيتو ديروها على الطاوه غير عندك وتفيض لكم تطفيض هي نورمالمون. الاحسن ما تشدوش عليها، ولكن دابا انا غادي نشد عليها على اللحم سينو ما نشدش عليها كاع في خطره. غادي ندير شويه ديال القزبور فيه والتما باقي غادي نخليها من بعد. دونك على ما تشحر ليا البصله غادي نضيف فيها غادي نضيف هادو التقاطع، ومن بعد ندير القزبور وندير واحد يطرد الماء ونشد عليها. دابا راه تشحر ليا البصله، غادي نضيف لها شويه د القزبور. داك القزبور اللي قطعت، داك القزبور ونضيف فيها التقاطع ديالي. شويه د الملحه، تشحر لكم اللحم مزيان. من بعد غادي ندير واحد يطرود الماء اللي غادي ديرو. من بعد يطيب لكم هذا كما تشوفوا. خليوه يتصوطى لكم اللحيمه ديالتكم حتى شويه ديال الخرقوم. هي واحد شي نخليها واحد 5 دقائق تقلى ليا، ومن بعد نضيف لها الماء ونشد عليها. يمكنكم ما ديروش كاع اللحم البنات، ماشي مشكل، ما عندكمش. غير انا دابا ملي درت التقاطع خصني لابد نشحرهم بحال شكل الطاجين وعاد نضيف لهم الماء. وبالنسبه اللي غادي ديروا غير عادي، ديروا انكم ديروا بصيله وديروا فيه الماء وتشدوا عليهم وتشدوا على السميده. فوالا كما تشوفوا. دابا غادي نضيفوا الماء. فوالا وغادي نشد عليها دابا، نشد على الكوكوط. لا واحد ربع ساعه ونطفي عليها، وغادي نضيف سميده التشيشه ديالي الشعير. غادي نخليها تطيب ليا على المهل، ما نشدش عليها نهائيا حقاش تفيض. الا شديتو ليها غادي تفيض لكم. دونك انا شديتي على اللحم على ما يطيب ليا، ومن بعد نضيف السميده ديال التشيشه الشعير. كما قلت لكم ان خص يكون عندكم يكون الماء ديالها يكون صافي. شوفوا هي دابا طابت ليا. غادي دابا نزيد السميده ديال الشعير. داك التمر واحد 250 غرام ديال السميده اللي درت انا زلافه صغيره غادي نديرها. كتشوفوا نزيد شويه د الماء وغادي طيب ليا على المهل. المهم الاحسن ما تشدوش عليها، سينو غادي تخرج لكم داك الرغوه ديالتها غادي تخرج، وهذيك هي الرغوه هي اللي فيها المنافع وداك الشيء. دونك ما تشدوش عليها، من الاحسن ما تشدوش عليها، خليوها هكا طيب عليكم على المهل. تقريبا قولي واحد 20 دقيقه راه غادي طيب لكم ماكسيموم. فوالا دابا انا نخليها بالنسبه للزيت ديروا واحد نص مغرفه ديال الزيت اللي درت، ما زدتش على الزيت. هانتوما كما تشوفوا ملي ضفت الزيت في الاول فاش شحرت هذه قولوا لي فاش شحرت البصله ما زدتش نهائيا الزيت، حيت ديجا العظم فيه شويه ديال الشحمه.
واللحم كذلك. دونك ما ضفت لا زيت لا والو. فوالا كما تشوفوا هانتوما. من بعد دابا غادي نضيف القزبور، غادي نضيف دابا القزبور ونطفي عليه. انا نزيد لها واحد 10 دقائق ونطفي عليها. هادشي اللي كاين كي تجي غزاله. نضيف القزبور نقربو باش نضيفو لهذا، وندير واحد المعلقه ديال الزيت البلديه. دائما زيدوا معلقه ديال الزيت البلديه قبل في العطر في القطنيه في اي حاجه باش يعطيكم واحد اللوغو زوين ديال الزيت البلديه. هذه تنديرها على طول. فهمتوا دابا؟ دونك كما قلت لكم الا ما درتوش اللحم ديروا قنور. انا ما غاديش ندير قنور نهائيا حيت النسمه ديال اللحم ديجا فيها. راه ما زدتش كاع الزيت نهائيا، ولكن دابا غادي نزيد معاها واحد المعلقه ديال الزيت. نزيد غير واحد المعلقه صغيره ديال الزيت، نديرها غير واحد شويه. فوالا تعطي واحد النسمه فيها معتبره. فوالا كما تشوفوها نتوما كما تجي غزاله ملبيه مولاتي خاتره مولاتي كما تشوفوا. دونك دابا غادي نطفي عليها. غلات ليا واحد 10 دقائق كما تشوفوا. غادي نديرها في لا سوبيير ديالي. غادي تشوفوا جديده وملبيه تبارك الله. ما نقول لكمش ماشي هيك وتكون. هذا هو الفطور اللي تنفطر انا بعد خطرات. الاغلبيه تندير انا هذه على الحريره. ما تتعجبنيش انا الحريره الا درتها ما كايناش شباكيه ما ناكلش الحريره. دونك انا هذه بامكاني ناكلها مع التميرات ماشي مشكل. ولكن دابا حنايا سبقنا رمضان قبل من الوقت ماشي مشكل، ما بقى والو سيدنا رمضان. واخا هكاك غادي نديرو شويه شناو قابل نوجدوا لاصوب قبل ونشوفوا كي دايره وندوقوها. شوفوا لاصوب ديالي كي دايره. دونك هي وجدات ليا لاصوب ديالي ما شاء الله. سوب ما نقول لكمش. يا سوب لاصوب سميده شيشه الشعير. لا وما هي وما لونها سميده الشعير. كي تجي شوف كي تجي ملبيه مولاتي هانتوما تجي خاتره ما نقول لكمش. دونك دابا غادي نديرها في سليفات ونمشيو ناكلو لاصوب ديالنا. شنقول لكم هذيك. دابا غادي ندير دابا في الطبله ديالتي. غادي نمشي ندي بامكانكم ديروها بتميرات نتوما تميرات ولا اللي كان عندكم. المهم انا دابا غادي نحط دابا في الطبله. تنوجد هنايا عاد تمشي نحط في الطبله. ايوا المهم باش نوريكم السوبه ديالتي. ايوا تنتمنى يروق الاعجاب ديالكم. الا عجبكم السوب لاصوب ديالنا تشيشه بالبصله والقزبير وزيت بلديه ومفيده وصحيه 100% وتتقوي المناعه للناس اللي ما عندهمش المناعه ديالكم. والى لقاء قريب مع وصفه جديده باذن الله. قربت لكم دابا يا رمضان. انا تعجبني السميده الشعير على الحريره. في خباركم ما عنديش بزاف الحريره معاها، مي هذه تناكلها تقريبا يوميا وصحيه وما تحسيش كاع نهائيا. ما يجيك لا جوع لا والو لا جوع لا عطش. زوينه السميده ديال شيشه الشعير ما نقول لكم. تشوفوا دابا شوفوا كي دايره. تكون جديده دايزها الكلام. نتوما كما تشوفوا هذه هي السميده ديالتي. فوالا وصلنا لنهاية الفيديو. إلى لقاء قريب. لا تبخلوا عني لايك للفيديو. تحياتي سمسم ريس. في أمان الله. مع السلامة.